غير كنشوفوا هاد الخضيرة كنقولوا الكسكس المغربي. الخضيرة ديالي من بعد ما جبتها من السوق، حطيتها هكا، عاد غادي ندوز نقيها ونغسلها. غادي ندوز بعد أول حاجة نصب الطعيمة ديالي. غادي ناخد البرمة، أنا غنطيب كلشي في البرمة واللي مزروبة دير في الكوكوط. خديت هنايا واحد الكمية ديال اللحم. اللحيمة ديال الكسكسو من الأحسن أنها تكون بحال هكا فيها الشحيمة كتطلق البنة. نشارك معكم اليوم الكسكس المغربي وأول مرة في القناة ديالي، بطريقتي، ولكن صراحة الله كيجي رائع، كيجي بنين وريحته كتشم راس الدرب. خديت البرمة درت فيها طريفات ديال اللحم. اللحيمة كيف ما قلت كتبقى على حسب عدد أفراد الأسرة. خديت هنا واحد البصلة كبيرة أولا 2 حبات صغار بحال هكذا، وكتنقيهم تقطعوهم بشكل عشوائي، قطعتهم هكا قطع كبيرة. غندوز غنضيف واحد الكمية ديال الزيت البلدية. ما تقويوش الزيت لأن اللحيمة فيها الشحمة وكتطلق اليدام ديالها. وغندوز غادي ندير العطريه. خديت هنا معلقه صغيره ممتلئه ديال الملحه، وضروري تشوفوا الملحه في الوقت ديال الطياب ديال الكسكسو كله باش ما يجيش باسل. خديت هنا معلقه صغيره ممسوحه ديال الابزار باش ما تجينيش المرقه كحله. معلقه صغيره ممتلئه ديال السكينجبير. معلقه صغيره ممتلئه ديال الخرقوم البلدي. وغادي ندير معلقه ديال السمن. خديت انا واحد الزليفه ديال الحمص اللي بيت مرطب عندي في الماء، وغادي نوضع هادشي كله فوق النار، وغادي نحاول هكا نحرك باش نلبس ديك اللحيمه وديك الحمص والبصله وكلشي بديك العطريه. كسكسو البنات راه ساهل وبسيط، والصراحه الله انا كنديرو كل جمعه وعمرني ما كتب لي نصورو. اول مره قلت علاش لا ما نصوروش ونشارك طريقتي مع المتتبعات ديالي. غادي نروي بالماء غليان، وغادي ندير القدر الكافي، غادي نغطي اللحيمه، وضروري من الاول ديروا القدر الكافي ديال المريقه باش كطيب فيها. تعرفوا كسكسو كيبغي المرقه. الماء غليان هكذا باش دغيا يطيب لي ديك اللحيمه وديك الحمص. وغادي ندوز الخضيره ديالي من بعد ما غسلتها مزيان ونقيتها. غادي ندوز هكذا ندير واحد البانيو فيه الماء، درت تما واحد الحبه ديال الدنجل كيف ما كتشوفوا راني نجرت لها الجوانب ديالها. بالنسبه للمكور خديته وقسمته على جوج وغسلته مزيان مزيان. والقرعه الخضراء حتى هي من بعد ما غسلتها ونجرتها غادي ندوز غادي نقطعها هكذا على جوج. اللي صغيره كنخليها صاينه واللي كبيره كنقسمها على جوج. خديت واحد الحبه ديال الفليفله مكركبه هكذاك. وبالنسبه للفت انا عندي اللفت هكذا هذا المدور، عندك الحمامر كيجي رائع في كسكسو. وعندي هذه حبه ديال اللفت طويله، عندي كبار كنقسمهم على جوج. بالنسبه للخيزو من بعد ما نجرته ونقيته وغسلته، راه اللي صغيره كنخليها هكاك واللي كبيره كنقطعها ونقسمها على جوج. عندي هنا فليفله حاره. وبالنسبه للقرعه الحمراء كتشوفوا عندي كميه كثيره تبارك الله. غادي ناخذ هكا غادي نقطع قطع، والطرف الاخر غادي نخليه من بعد غنوريكم شنو غادي ندير به. الخضيره ديالي ها هي واجده، غادي نخليها على جنب وغادي ندوز غادي نحضر التفايه. خديت واحد البصله كبيره، شلطتها هكاك، شنفتها قطع طويله، ضفت لها الزبيب اللي كنت غاسلاه ومرطباه في الماء، وضفت عليها واحد المغرفه ديال المرقه اللي كنت حتى من بعد ما غلات. ضفت لها معلقه ديال الزبده وشويه ديال ما زهر، وغادي نردها فوق النار حتى طيب، عاد غندوز نعسلها.
بالنسبة للخضيرة اللي غنضيف فوق المرقة من بعد ما غلات، ضفت اللفت وخيزو وغادي نضيف المكور. هذه هي الخضيرة اللي كتاخد وقت في الطياب. الخضرة غنضيفوها بطبيعة الحال بالتدريج. خديت هنا 1 كيلو ديال الكسكسو، كنستعمل هذا داري، صراحة الله ما كيحشمنيش ونوعيته ممتازة. كسكسو من بعد ما وضعته في القصرية غادي نمشي نغسلو مزيان وغادي نستقطرو، غنخليه فيه حتى قطرة ديال الماء. من بعد ها نتوما كتشوفوا دغيا كيتحل، مازال ما درتلو لا زيت لا والو. غادي نضيف كمية ديال الملحة، وتكون كمية لا بأس بها باش ما يجيش باسل ولا مسوس. ودائما وحنا كنخدمو كسكسو كنذوقو. غادي نضيف الزيت وغادي نحل هاد الكسكسو مزيان ونخليه عاد نديرو حتى ينشف ويتشرب ديك الزيت، عاد غادي نديرو في الكسكاس. شوفوا كسكسو تبارك الله كيفاش كيتحل، حبه مفروقه على اختها. غادي نوضعو هكا في الكسكاس، المريقه راها كتغلي، غادي نفورو الفوره الاولى. الكسكاس عندي كبير ما بغاش يجلس ليه هكذا. بالنسبه لديك الزبيب والبصله شوفوا كيفاش طابوا مزيان. غندوز دابا غادي نضيف لهم السكر. خديت هنا 3 د المعالق ديال السكر سنيده، والحلاوه كتبقى اختياريه. وغادي نضيف القرفه وغادي نردها هكا فوق البوطه حتى تعسل، وما ننساهاش من التحريك. راني ضفت في الاول واحد شويه ديال في عوض الزيت راني ضفت الزبده. كسكسو من بعد ما فار الفوره الاولى حطيتو هكا في القصعه، وغادي ندوز نضيف الخضره، ضفت ديك الفليفله، ضفت القرعه الخضره، غنضيف القرعه الحمراء، وغنضيف هنا واحد الحبات ديال البطاطا كيحماقوا عليها الوليدات، الفلفله حاره. غنضيف هنا واحد 2 حبات ديال المطيشه اللي حكيتهم، وغادي نضيف كذلك القرعه اللي كنت خليت من بعد ما حكيتها في الحكاكه الغليظه. غنضيفها هكا مع مطيشه، راها كتعطي واحد البنه واحد الختوريه للمرقه ديال الطعام ما نعاودلكمش عليها. التفايه ديالي هي وجدات، وغندوز نحل كسكسو بالماء. غادي نسقيه مزيان هكذا بالماء وانا كنحل بيدي. كسكسو البنات راه ساهل في الطياب ديالو، صراحة الله ما زعما ماشي شي حاجة صعيبة، واخا تكرار المراحل، ولكن بالنسبة بحالي انا كنديرو كل جمعة يعني كيجيني ساهل دغيا دغيا كيوجد لي الطعام. ضفت هنا كذلك واحد شوية ديال الفول، نسيتو راني ضفتو حتى للتالي لان الفول عندي في الكونجيلاتور، وقبل ما كان كونجوليه كنكون فورتو نص تفويره. شوفوا كسكسو من بعد ما سقيته بالماء راه كيتفرق حبه على اختها، صافي كيجي هكا رائع وتبارك الله ما شاء الله كيتضاعف الحجم ديالو. غندوز غنوضعو في الكسكاس، المرقه راها بدات كتغلي لي، وغادي ندوز نخليه يفور الفوره الثانيه. صافي من بعد ما فارت الفوره الثانيه نزلته هكايا في القصعه، وغادي نبقى نحلو.
راه مشى لي المقطع ديال كيفاش كنت كنعمّر الكسعة. صافي كتحطي داك الكسكسو من بعد ما كتفرقيه وكتسقي بالمريقة هي الأولى، عاد كتوضعي اللحيمة في الوسط وكتستفي الخضيرة بالطريقة اللي بغيتي. الخضيرة تبارك الله كلها. كنوضع هكا التفاية وكنزيد شوية ديال المريقة مع الجناب، وها الكسكسو ديالي واجد. كنتمنى الطريقة ديالي تنال الإعجاب ديالكم، وما تبخلوش عليا بلايكاتكم وتعاليقكم الجميلة. دمتم في رعاية الله، وإلى فيديو قادم بإذن الله، ومرحبا بكم دائما وأبدا في القناة ديالي، قناة عفاف الفسية.